هلا دائما لما احكي قدام اي حدا انه انا عمري 20 سنه، فهم بنصدموا لانه فهمت، او انا اللي عن جد هلا بقدر ابصم عليه بالعشره، انه الانسان ما بيكبر بالعمر ولا بالسنين، الانسان بيكبر عفوا بالتجارب. لما تعرضت لهاي التجربة يمكن وقتها ما كنت فاهمة إنه هاي التجربة رح تصير بيوم من الأيام دافع أو نقطة قوة لأمل، أو رح تصير بيوم من الأيام. هي التجربة أجتني، عفوا أذتني نفسيا، بس كثير خلينا نحكي يمكن بشهرة أو كذا، الشهرة صارت بسبب هاي التجربة. مهم. فالناس كانت يعني نظرتها انه يلا هيك انشهرت، يعني لما هذا الموضوع صار وطلع كلام وما ضلش بلد، يمكن تسنيم كانت شاهدة، إلا طلع ما ضلش صفحة إنترنت إلا حكت في هذا الموضوع. بس أنا كأمل كنت عم بنأذي نفسيا، وعيلتي كمان عم تنأذي، لأنه أنا أصلا وحيدة أهلي من البنات ما في. مم. فماما وبابا يعني كانوا بالنسبة لهم يعني أمل يعني خط أحمر. فالتجربة اللي أنا تعرضت لها كانت عبارة عن فرجتني كيد النساء من عمر أنا لسه عمري 7 سنين 8 سنين 9 سنين، 3 سنوات، يعني طلعت منها بصف خامس. طلعت فاهمة كيف يعني إنه إنسانة بعمر كبير تحقد على طفلة. طلعت فاهمة إيش فكرة، إيش هو كيد النساء اللي انذكر بالقرآن، إيش هو كيد النساء اللي بيحكوا دائما ماما خالاتي لما يكونوا قاعدين بلمة. فهمته بهذاك العمر، لأنه لما تكوني أنت شوفي عمرك قد ايه صعب، شوفي قد ايه صعب. لما تكوني أنت عمرك بال30 وتيجي بدك تحطي يعني عفوا راسك براس بنت صغيرة، تصرفاتها بدك تقصيها عن الفريق، بدك تبعديها عن الأطفال، تشيليها من طاولة الأطفال، تشيلني توديني روحي عند أمك هيك تحكي لي إياها. هلا اصلا هي التجربه كيف صارت؟ التجربه كانت بدايتها حلوه جميله ومقبوله، بس سبحان الله في ناس، وهذا موجود عند الاهالي، موجوده اللي هي ثقافه المقارنه. ما بدي حدا احسن من بنتي، ما بدي حدا يلبس احلى من بنتي، ما بدي اشوف اي حدا ناجح اكثر من بنتي. انا كامل تربيت طول عمري انه لا ماما انت في احسن منك وفي اسوأ منك، بس احنا نظرتنا للتنين نفس الاشي. نظرتي للمنيح انه ما شاء الله والله يزيده والله يزيدها حلوه، ناجحه، عندها اعداد او كليباتها عم بتجيب. انا بحكي عن ايام هذيك، يعني ايام 2012 لما بعديها دخلت على قناه تانية، فكانت ماما دائما تقول لي هيك لا بالعكس اتمني لها الخير. وللناس اللي خلينا نحكي اقل منك برضه لا بدي اكون انا زيهم وما احسسهم هذا الاشي. مم. فهي كإنسانة كان عندها نوع من إنه لا، يعني إنه أنا التوب، بنتي التوب، أنا بدي أكون في المقدمة، ما في أحسن من بنتي. لما يعني شافت انت امل عم تحكي عن واحده من السيدات اللي كانوا بصف العمل للقناه اللي كنت تشتغلي فيها، واللي اذتك انت ومجموعه كبيره من الاطفال اللي كنتوا تشتغلوا في القناه. لما بالضبط لما حكيتوا عن موضوع انه يكون في قانون حماية للطفل، لما مم. يكون في قانون اجراءات قبل ما اصلا الانسان يعمل اي مؤسسة للطفل، اي قناة، لازم يكون في، احنا عندنا بالبلاد العربية لازم يكون في ضمان، لازم يكون في حقوق، لازم يكون في اولويات واسس قبل ما اي حدا يجي ينشئ اي محتوى للاطفال. حتى اليوتيوب نفسهم لما اجوا يعملوا صاروا يهتموا انه بمواضيع لما حقوق الملكية وهاي الاشياء، برضه هدفهم ربحي، ما في هدف انساني، ما في هدف تربوي. هلا انا كأمل بحكي لك لما كنت بهاي القناه وبهذا الفريق. الفكره كانت انه اللي هي المقارنه، لما تيجي انت تقارني طفل اكيد رح يحقد على الطفل اللي انت عم بتقارنيه فيه. وكإنسانة يعني عفوا شو دارسة، أو أنا ما دائما ما يعني ما بربط الدراسة أو المستوى الدراسي أو الشهادة الحاصلة عليها بمستوى الثقافة أو الوعي. دائما بقول إنه الإنسان الواعي والمثقف والمدرك لحياته ولأموره بيكون لسه على يعني اطلاع أكثر بأمور الحياة، بتجارب الحياة، وخبرة أكثر من الإنسان اللي عنده شهادات. بس هي كإنسان وضحت لي إنه ما في علم، ما في ثقافة، ما في وعي، ما في تعامل. أنت كإنسانة عندك منصب مدير، مرت مدير القناة، مرت مدير الفريق، ما بيصير إنك تعاملي بهاي الطريقة، ما بيصير. أنت بدك تنجحي، بدك المحتوى اللي بتقدميه للناس عم بنجح، وعم تطلعي على التلفزيون عم تحكي إشي، عشان أول ما تسكري الكاميرا تصيري إنسانة تانية. فهذا الإشي هو بيأذيها من جوا قبل ما يأذي أي حدا عم بيتعامل معها، عم بيسبب لها هي عقدة يعني النقص، أو عقدة إنها تأذي غيرها. هذا بالأخير هو منها نابع الإشي، ما رح يأذيني أنا كأمل. بالعكس أنا بعديها كثير ناس وقفوا معي، تسنيم كانت من بينهم، ماما وبابا طبعا. دخلت مركز حقوق الطفل أنا عمري 8 سنوات. مهم.
أول مرة بتقعد معي وحدة، حتى بتذكر وقتها طلعوا ماما وبابا عشان إنه ما يكون في تأثير من الأهل على قرارات أطفالهم. ف بتذكر وقتها قعدت معي وصارت تحكي لي من الأشياء اللي أنا آذتني نفسيا إني قصيت غرتي لحالي، قصيت شعري، قصيت أوعية، إنه أنا كنت كيف مم. حدا إنه أوكي أمل شعرها طويل بتطلع بتسافر بتيجي وفجأة ما في كل هذا الحكي كان 2008. فجأة ما مم. صار هذا، فجأة أمل أبعدوها. طبعا أنا وماما سافرنا أكثر من سفرة، وماما شافت قد إيه هاي المواقف وتعرضنا لها أنا وياها، نوع من التنمر، يعني الأخلاقيات السيئة جدا. فبعدين بسفرة من السفرات سافر بابا معي، صار موقف إنه إحنا كنا معزومين عند بيت أمير سعودي، فهو بيحكي إنه أوكي هلأ بدنا نوزع هدايا للأطفال. فبحكي لمدير القناة بقول له إنه أنا بدي هديك البنية، بيأشر علي. مهم. فتخيلوا وين إنها هي انصدمت، أو إنها لوين وصلت فيها الأمور، إنه ليه بده يعطيها الهدية هي أول وحدة. مسكتني ومن بلوستي عند أمك، عند أمك. أنا رجعت مم. قالت أهلي يعني أنا يمكن لو صار في هذا الموقف هلأ لا أنا قادرة إني يعني آخذ حقي، بس وقتها رجعت دموع دموع دموع، إنه قدام الكل أنا إنسانة بكره إنك تحرج أي طفل صغير بسبب هذا الموقف اللي تعرضت له. لأنه صارت هيك الأضواء والنظرات على أمل، وإنه إيش الموقف اللي انحطت فيه أمل. فحتى وقتها ال الأمير صار يحكي انتبه للموقف، هو نفسه انتبه، قال لا بدك تناديها وهي أول وحدة بدها شو مهم. اسمه فالمدير عشان إرضاء مساج طلع بيحكي إنه أوكي رح نعمل على أبجدية الحروف عشان أنا اسمي أمل، إنه حرف الألف عشان هيك هم أول إشي كرموني أنا. فأنا انصدمت، بقول يعني أنا بعد ما كبرت وفهمت إنه الموقف اللي أنا انحطيت فيه، الإحراج اللي سببت لي إياه، لأنه أنت لما تيجي من بين طاولة أطفال وهم يختاروا أول حدا يكرموه أمل، تيجي بتمسكي أمل بهاي الطريقة ويلا يلا عند أمك.